السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشني. ان شاء الله باذن الله النهارده هعمل لكم طريقه كبده جميله اللي هي الكبده العصافير. دلوقتي انا جايبه كبده فراخ، حطيت ميه على النار فيها بصل وطماطم وورق لوري وحبه مرقه وطمايه. ماشي. دلوقتي عاد هنزل بالكبده، يا دوب هخليها بس تغلي هي غلوه واحده. مفيش اول ما احطها، اول ما تغلي هاجي ايه اطفي عليها النار واسيبها بس دقيقه واحده واطلعها عشان الدم بتاعها يتحبس يعني جواه ما يطلعش وانا مقطعها. دلوقتي هغطيها اول ما تغلي دقيقه واحده، هطفي عليها واسيبها كده يا حبايبي. هويتي اول ما غلت الميه حطيتها، قعدت دقيقه واحده بس اما تغلي وبعدين طفيت عليها. كده هطلعها احطها في المصفى اللي هي بنطلع بها البطاطس، وهتسيبها تتصفى عقبال ايه ما تقطع البصله ونحطها مع بعض، نعملها مع بعضينا يعني البصله نقلبها. كده هطلعها. هويتي حطيت الصينيه على النار وفيها حبه زيت وقطعت 3 بصلات كبار كده حلوين، يعني بسم الله ما شاء الله يمكن يجي كل ربع معايا بصل. وهنا ادي الكبده صفيتها من الميه هنا وحطيتها جنبيه، وهقطعها بالسكين حبه حبه وانا واقفه كده اما اقلب هقطعها. يعني بسم الله ما شاء الله الكبده دي العصافير اللي انا هعملها والله ما هتاخد معايا ان شاء الله 10 دقايق. يا حبايبي هويتي هقلبها بس تقليبه وانزل بمعلقه الملح الصغيره دي. هنا يا حبايبي هويت البصله اول ما دبت معايا حطيت معلقه ملح صغيره، ما تكتريش اكتر من كده. هويتي هقلب فيها بس لغايه ما تدي لون مصفر معايا، وبعد كده هوريكم اللون. بعد كده هننزل بالكبده. وهنا اهيت الكبده، يعني انا وانا بعمل البصله برضو شغاله فيها. ادي السكينه اما اقطع الحته زي كده وجهيت السكينه كده، يعني شايفين بسم الله ما شاء الله ولا ميه ولا دم ولا اي حاجه، يعني بسم الله ما شاء الله. هتحطها في البصله مش هتعجنها لك ولا اي حاجه. شايفين كده التقطيعه الصح. هيتي تاني بسم الله. ادي كده اعملها 1 2 3 هيتي. هبدا عاد اقطعها برضه نفس الكلام وخلاص انا كده خلصت، يعني بسم الله ما شاء الله. اهويتي كده اول البصله بس اللون اللي انا عاوزاها اوريهولكم، وهننزل بالكبده مع بعض. كده يا حبايبي خلاص اللون اللي انا عاوزاها هويتي ده المصفر شويه الذهبي شويه. هنزل بمعلقه توابل، عيت 1.5 معلقه عشان الكبده برضو هي الكبده كده جميله بسم الله ما شاء الله. يعني السلق اللي انا سلقته لها ده خلته بسم الله ما شاء الله زي الفل يعني. هنا عاد هنقلبها بسم الله، وبعد كده هنزل بالكبده عادي كده، ولا هتنزل ميه على البصله ولا اي حاجه. والله العظيم الطريقه دي جميله يعني بسم الله ما شاء الله. كده عاد هنزل بالكبده بسم الله بسم الله، وهقلبها هي بس يعني هقلبها قدامكم برضو زي ما انا عاوزاه وهوريكم برضو بسم الله. انا عاوزاها تاخد طعم التوابل والملح اللي انا حطيته والمرقه وكله، وبرضه عاوزاها الكبدايه لونها هيغير شويه يبقى شكلها حلو. حبايبي هوتي قلبتها دقيقتين مش اكتر. دلوقتي هنزل عليها بالفلفل الاخضر بسم الله. مش هقلب كتير، هي دقيقه واحده بس وكمان اقل من دقيقه بسم الله، يعني قولي نص دقيقة كده كفاية عشان عاوزة الفلفل يبقى زي ما هو كده اللون الحلو ده بسم الله. انا دايما لما اعمل الكبدة العصافير دي لعيالي طعمها جميل وزي الفل، يعني زي الكبدة اللي انت ما تشتراها من الشارع بالظبط من المطاعم بسم الله. كده خلاص هما بس ثانيتين وهطفي عليها وخلاص. على كده ونبقى خلصنا الكبدة العصافير الجميلة دي مع بعض. عاوزه تعملي جنبها رز بسمتي، رز ابيض، عاوزه تاكلها بالفينو بص بعيش برضو، يعني زي الفل وجميله وجبه غدا وعشاء زي الفل. كده يا حبايبي هودي خلصنا الكبده العصافير مع بعض، يعني شايفين بسم الله ما شاء الله منظرها ازاي والله، وطعم وريحه يعني مش عارفه اوصفها لكم والله، يعني بسم الله ما شاء الله. انا ما اقول لكم والله هو دي كلمه والله قدامكم، يعني بص بسم الله ما شاء الله عليها. يلا عادي اعملوها وجربوها وبالهنا والشفا، وما تنسوش اللايك والاشتراك وشجعوني دايما في القناه عشان اكتب لكم كلام حلو زي كده كتير. يلا السلام عليكم.